طبيعة الحال الفنادق هذه ما غتبانلكش الا كنتي ادمينستراتور. تري بيان. الوغ جو ريبيت، الفنادق هذه ما غتبانلكش بانها ممكن دير اي حاجه الا كنتي ادمينستراتور. الوغ شنو عندنا هنايا في بارامتر؟ يمكن بارامتري سيستيم، لي بيريفيريك، تليفون، ريزو، بيرسوناليزيشن، وكل حاجه عندك من تحت شنو تيديرها. ابليكيشنز، كونت، heure et langue, jeu, option d'ergonomie, recherche, confidentialité et mise à jour et sécurité. C'est clair? هاد الانترفاس هذه هي الانترفاس جديده. الانترفاس اللي هي بروفيسيونيل، اللي مازال يحوج الساعه تستعمل مع الناس اللي هما قدامين في الانفورماتيك، تيمكن ليه يبرك هنا وتيديزني تمشي نيشان البانو دو كونفيغوراسيون. هي تقريبا نفسها سيستيم دو سيكوريتي، compte utilisateur, apparence et personnalisation, horloge et région, options d'ergonomie, matériel et audio, réseau et internet et programme. La plupart تخدم بهذه الطريقه القديمه لانها توصل بزاف ديال لي زوبسيون، ولكن طريقه جديده هي هذه. غالبا ربما تعجبنا الطريقه القديمه حيت ضابطينها مزيان، مازال ما ضابطينش الطريقه الجديده. اذا ما كاين جوج ديال الطرق للتحكم في الاعدادات ديال الويندوز. مثلا اندرويد عندنا باش نقدروا ندخلوا للاندرويد نشوفوا البارامتر، كتبركوا على داك البارامتر يعطيك لي سيتينغز ديالك. نفس العمليه ديال الاندرويد التليفون، وهذا عاوتاني تيقول لك بانو دو كونفيغوراسيون او ما يسمى بالانجليزيه كنترول بانل. اذا هنا هو تيقول لك ان في هذا الكنترول بانل يمكن لك توصل الاعدادات ديال السيستم، الاعدادات ديال الماتيريال، الاعدادات ديال الريزو، الاعدادات ديال الصوره مثلا اللي كاين في الخلفيه، اعدادات الحسابات، اعدادات ديال الوقت واللغه، الاعدادات ديال الناس اللي ما تيقدوش يديروا شي حوايج في وسط الاورديناتور كما اما ما تيشوفوش او ما تيسمعوش او شي حاجه، الاعدادات الخاصه بالخصائص ديال البريفيسي، اعدادات ديال لي ميزاجور. سي بون. ورانا داك الفنادق. هنا تيهضر لنا على كورطانا. شنو هي كورطانا؟ هي واحد السيده تتعاونك انها توصل لك لاي حاجه في الويندوز. غير هضر معاها غير بالميكروفون. النوتي تدير هكا، يمكن نديرو كولي نقلبوا عليها. هي هذه تخرج، نسى كورطانا. طبيعة الحال تكونفيغوريها اول مره. ندخل بامي سكولير، نسترد لي واحد الريكويست نقبلها هنايا باش عاد يدخل تماك. ها كورطانا دابا خدمات بعد ما تعطيها ان كونت ديال ميكروسوفت. الوغ كورطانا تتهضر معاها وهي تتجاوبك. مثلا تقول لها هلو Don't know the answer to this one, but I'm I need to ask you about weather today. Don't know the answer to this one, but I'm learning. قلت لك راه search for I need، انا نعطيه لك تعطيك احوال الطقس في فاس 22. What time is it? 3:56 p.m. راه التوقيت دابا هو 3:56 فاس اكدال. هذه تسمى كورطانا. يعني ce sont des commandes vocales. كوموند فوكال. كوموند يمكن التحدث معها باللغه العربيه او اللغه الفرنسيه. من بعد بطبيعه الحال هناك اعدادات خاصه بها باش يمكن لك تقاد معها كل شيء. سي بون. كورطانا كيتي لابليكاسيون. لا But I can't help with that yet. فهمتني شنو كي قلت لها بليز اكزيت. I'll be standing by. قلت باي باي سيدي. اي الوغ
حتى سمعت الصوت ديال السي حسن. الوغ هنا تنهضروا على كورتانا. فهمتوا كورتانا شنو هي؟ تابع. الوغ يوزر كنترول بانل، يوزين كنترول بانل هو اللي هضرنا عليه قبيله. كنترول بانل. الوغ يوزر كنترول بانل تندخل لي بارامتراج بهذه الطريقه، يعني اما ندخل لي بارامتر الطريقه الاولى اللي هي ديماغي سيتينغز، واما ندير كنترول بانل من هنايا. سي كلير؟ جوج بهم تيأديو نفس الدور. الوغ سي بون. قال لك لا بغيتي تفتح كنترول بانل prior to Windows 10، قبل من Windows 10 control panel has the primary graphic utility to configure the Windows environment and hardware devices. قبل من Windows 10 كان الكنترول بانل هو اللي معروف باش نكونفيغوري الاورديناتور ديالي كلشي. In Windows 10 it can be accessed by right clicking the start button and choose control panel. اجي لهنايا ودير كنترول بانل. بانكم كنترول بانل بانل كونفيغوراسيون application fonctionnalité gestionnaire périphérique gestion de l'ordinateur gestionnaire كاين paramètres. تكون واقيلا تكون هذه. تأكد أنها تسجل قناة بريزونطاسيون. اوكي. الوغ فين وصلنا؟ كنترول بانل وقلنا خصنا نديرو ديماغي. كاين اكسبلور، كاين بارامتر، كاين جيستيون دي طاش، كاين جيستيون دي اورديناتور، سبيسيفيك سيستيم، سونتر موبيليتي. نورمالمون خصها تكون شي بلاصه من هذه. هي يمكن لي نوصل ليها بزاف ديال الطرق، ولكن انا ما عرفتش، ما عمري ما وصلت ليها من هنايا. غنشوف. الوغ قال لك اسيدي غدير وي اوكي 8 categories. choose click start button and choose control panel. المهم الطريقه كنترول بانل عرفتوا كيفاش تدوزوا لها طريقه او اخرى. الوغ ننتقل الى هو تهضرنا على MMC. هي هضرنا عليها قبيله. MMC is one of the primary administrative tools